شاء الله يا شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى. إنهم يكيدون كيدا. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء والذي قدر فهدى والذي قدر فهدى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله ما شاء الله. أحسنت. والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك
إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى نعرة تكبير! نعرة تكبير! سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى ونيسرك لليسرى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى يريد مقام القدس يا شيخ. جيد. فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى ما شاء الله. ويتجنبها الأشقى الذي